على حبيبي سيدنا محمد وعلى محمد واصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين عليكني بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين عليكني بالصالحين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على حبيبي سيدنا محمد اللهم صل على